وفي الواقع نكاد نعيش حاليا في عصر اسمه عصر التلوث. تلوث الهواء والمية، التلوث الغذائي، ده أشيع 3 نواحي من نواحي التلوث. التلوث الهوائي طبعا واضح سببه أنواع الدخان والمصانع والفضلات اللي بتطلع من المصانع في الهواء، زي ثاني أكسيد الكربون وأول أكسيد الكربون وثاني أكسيد الكبريت. وبعدين نضيف لها أيضا أنواع الغبار، سواء الصحراوي مع الخماسين أو اللي بيطلع من الجباسات وحرق الكاوتش والحاجات دي كلها. وبعدين نضيف لها أيضا التلوث الإشعاعي بمخلفات الإشعاع والمواد المشعة، وأيضا أنواع الرش المختلفة، رش المبيدات والحاجات دي، والرذاذ بيطلع يلوث الهواء. التلوث السمعي مشكلة تعاني منها المدن المزدحمة خصوصا الصناعية، ويسعى الجميع إلى التخلص منها بشتى الوسائل، فالضجيج المستمر والصاخب يؤدي إلى فقدان مؤقت وأحيانا دائم لحاسة السمع، إضافة إلى تأثيره المباشر على الجهاز العصبي. طيب، ما مدى تأثير هذا التلوث السمعي على صحة الإنسان؟ والله هذه تصنف عالميا بعد تلوث المياه وربما قبل الجريمة. تخيلي يعني الحالة العصبية التي يعيش فيها الإنسان تؤثر على موضوعين، على نفسيته حيث القلق والاضطراب والعنف وإلى آخره، وعلى جسمه. إذا أحببنا أن نعدد بكل سرعة، خربطة في ضربات القلب، خربطة في ارتفاع ضغط الدم. وجدت دراسة بريطانية جديدة أن مستويات تلوث الهواء العليا في المدن وخاصة دخان السيارات يزيد من خطر إنجاب مواليد صغار الحجم، أي يقل وزنهم عند الولادة عن 2500 جرام، وهو ما يجعلهم عرضة لخطر الوفاة والصحة السيئة وأيضا ضعف النمو العقلي. ركزت الدراسة الأكبر من نوعها على كميات جزيئات الكربون المرتبطة بمشكلة القلب والرئتين والموت المبكر، موضحة أن لهذه الجزيئات مصادر عدة، أهمها عوادم محركات الديزل ومداخن محطات توليد الطاقة والمصانع. كل النفايات النووية، كل مخلفات تحتوي على مواد إشعاعية لها أشكال صلبة وسائلة وغازية، تنتج عن عمليات الإنتاج النووي. الولايات المتحدة هي المسؤول رقم 1 في العالم، تنتج تقريبا 7 ملايين طن من النفايات من هذا النوع الكيماوية والنووية. أيضا الدول الصناعية الأوروبية تنتج تقريبا 5 ملايين طن سنويا. كندا وأيضا روسيا ودول العالم الثالث لكل منهم تنتج تقريبا طن واحد، أي 3 أطنان مجتمعين. هناك بعض الحقائق تقودنا أو تجعلنا نفكر أكثر بخطورة هذا النوع من النفايات. نلاحظ هناك على مستوى العالم هناك عدد المفاعلات النووية في العالم تقريبا 440 مفاعل نووي. الدكتور البرادعي عندما كان على رأس منظمة الطاقة الذرية توقع بأنها سيرتفع خلال السنوات المقبلة إلى 900 مفاعل. إنتاج المفاعل الواحد من المواد المشعة أو شديدة الإشعاع وهي محور الحديث تقريبا 30 طن سنويا. المفاعلات النووية العاملة على مستوى العالم تنتج 12,000 طن سنويا من الوقود المستنفذ، وهو من النفايات المستنفذة، وهو هذه أساس المشكلة. أكثر من 30% من النفايات النووية تدفن بطرق غير آمنة، بطرق غير شرعية، ومكان دفن هذه النفايات آسيا وأفريقيا. Any precipitation or deposition having a pH lower than 5.6 as a result of contact with airborne particles will have an adverse effect on flora and fauna on which it falls. This is called acid rain. In a simpler form, acid rain can be defined as a rain with a pH of less than 5.6. When rain falls across polluted air containing several acid-forming substances in higher concentration, acid rain is formed.
Among the chemicals frequently occurring in polluted air at higher than normal concentrations are sulfur oxides and nitrogen oxides. In some cases, hydrochloric acid vapor and mists of phosphoric acid and other acids may also be present. بدأت السيارات الكهربائية تسير على الطرق في كل أنحاء كاليفورنيا. كان صوتها منخفضا وكانت سريعة ولا تصدر أي انبعاثات وتسير دون وقود. بعد حوالي 10 أعوام كادت هذه السيارات المستقبلية أن تختفي. ماذا حدث؟ لماذا يطاردنا شبح السيارة الكهربائية؟ أجرى مركز الطاقة في كاليفورنيا الكثير من الأبحاث أظهرت بكل وضوح أن السيارات الكهربائية أكثر فعالية وأقل تلوثا حتى لو كانت تحصل على الكهرباء من معامل تعمل على الفحم الحجري. وأظهرت تحقيقات إضافية أن هذه المجموعات كانت منظمات مستهلكين اسمية فقط وتحصل على تمويلها من صناعة النفط فقط، كما أن شركات النفط تدفع للمقالات الافتتاحية في الصحف الوطنية، حتى إنهم شككوا بالمنافع البيئية للسيارات الكهربائية. Weather experts from NOAA and from the National Weather Service can't explain why the jet stream anomaly occurred. Perhaps it's all just a part of Mother Nature's unpredictable ebbs and flows. Still, it's no coincidence that the United States began building its own mysterious array of antennas in February 1992. They are located in Gakona, Alaska. The project is called HARP. HARP is the High Frequency Active Auroral Research Project, originally a joint effort of the Air Force and Navy in cooperation with a number of academic institutions. It is today the world's largest radio broadcasting station, but it's not designed to broadcast for human ears. It uses unique patented ability to focus the energy coming out of the antenna field and injects that energy into a spot at the very top of the atmosphere in a region called the ionosphere. HARP is comprised of 180 antennas, approximately 72 feet tall, linked together to function as one giant steerable antenna. Steerable because it can aim millions of watts of ELF waves into one tiny patch of the atmosphere. The amount of energy we're talking about here is 3.6 million watts. To give you an idea of what that is, the largest legal AM radio station in North America is 50,000 watts. HARP is 72,000 50,000 watt radio stations injecting their entire output into a spot that's about 12 miles across by about 2.5 miles deep by about 90 miles up. This is where HARP is pointing. It's an area located roughly 300 miles from Anchorage. The U.S. military says HARP is merely being used to study the physical and electrical properties and behavior of the ionosphere for both civilian and defense purposes. But another theory has surfaced. The intense energy being beamed into the sky by HARP is actually heating up the atmosphere, causing weather changes. HARP is being used for weather modification. The military's own record proves it. They've admitted it within their own documents, and yet they still deny it to the public. If you push the ionosphere out into space, then the stratosphere just under the ionosphere has to move to fill in that gap. When it moves, it could pull the jet stream with it, thus rerouting it hundreds of miles, changing the way water moves through our atmosphere. HARP is one of several ELF wave transmitters located all over the globe. The United States owns and operates 3 of them, one in Gakona, Alaska, another in Fairbanks, Alaska, and one in Arecibo, Puerto Rico. Russia has one in Vasilursky near Nizhny Novgorod, and the European Union has one near Tromsø in Norway. So HARP is purely a research facility? Yes. So then what is the military doing there? Why is there so much military investment? Well, as
I think the military was involved because there was a. Let me back up and say the location of HAARP was actually picked because that property was actually belonged to the U.S. Air Force, I believe, and so that site was actually a suitable location for that, and I believe that's one of the reasons of the military's involvement in this, the HAARP program. Because I'm not allowed to know of it, but it is what it is. Come on, man, I'm a Navy SEAL. The military don't do things unless it has a military purpose, and a military purpose is destruction and waging war. إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام. كتير قوي اتكلموا قالوا طب ازاي، طب ما احنا كمان بنقدر نعرف ما في الأرحام. دلوقتي الطب بيقدر يعرف حكاية ان ده المولود هيجي ذكر او يجي ذكر او يجي أنثى. فالحقيقة هم فهموا غلط وقالوا برضو انه طب ما احنا دلوقتي بنعمل المطر. هم فهموا غلط. لما ربنا يقول ينزل الغيث غير لما واحد عالم في امريكا يعمل رخة مطر وينزل شوية مطر، تفرق. ليه بقى؟ لان كلمة غيث لها معنى ان ربنا لما ينزل الغيث معناها ينزل مطر بكمية محسوبة بحيث انه يعمل اغاثة، مش مجرد رخة، لا مقدر بالظبط، لا زيادة فيعمل سيل ويخرب ولا اقل فيعمل جفاف ويجوع، لا، لكن محسوب فيكون نتيجته اغاثة فيبقى اسمه غيث. وهذا الغيث ينجد بلد. هذه القدرة هتظل قدرة الله سبحانه وتعالى. ليه؟ لأن كلمة غيث تشترط فيها انضباط وإحكام بالكمية المطلوبة بالضبط على قد الناس والبهائم والحقول والمزروعات محسوبة. محدش يقدر عنده الحسابات دي كلها إلا ربنا سبحانه وتعالى.